السلام عليكم clients زوينين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جاتنا هاد الموديل ديال ال chemise de nuit، كيجي بحال ما هكا X من القدام بحال ما هكا، وراه فيه اللوينات ديالو توم موصلين رقيقه، فيه شوية البونج هنا. هادو كيجيو بالحديده بحال ما هكا. بالنسبة للوينات ديالو كاين عندنا ال rose bébé، كاين عندنا اللوين هذا، كاين الاحمر هذا، وكاين فيه الابيض، وكاين حتى الكحل ديالو. وكاين عندنا هذا الموديل هذا trois pièces، فيه اللوينات ديالو تا هما، كيجي بحال ما هكا، شي حاجة خطيرة ديال اسبانيا هادو. وفيهم اللوانات ديالهم كاملين. بالنسبة للوينات كاين عندنا الابيض، وكاين عندنا الكحل ديالو، كاين هاد الموف هاد الصراير وادل في الماركة، وكاين عندنا هاد الكرون هذا، كاين هاد اللوين هذا. بالنسبة للوينات ديالهم خطيرين، ماركة ديال اسبانيا هادي، ها هي مدريد اسبانيا. وفيهم les tailles ديالهم كاملين. كاين هاد الموديل هذا يجي éponge، شوية ال éponge فيه، خطيرين هادو في اللبسه، يجي فيه الدونتيل هنايا. بالنسبة للوينات ديالو كاين عندنا الكحل، وكاين الابيض، وكاين هاد اللوين هذا الصومه، كاين عندنا الاحمر، كاين هاد اللوين في الماركة دم الغزال بحال الكرونه، ماركة ديال اسبانيا هادي. كيفاش كيجيو في اللبسه، كيجيو بحال ما هكا. بالنسبة للثمن ديال هادو راه 130 درهم باش يبقاو، هذا تا هو 130 درهم. بالنسبة لهذا 160 درهم. وكاين الموديل هذا فيه اللوينات تا هو، كيجي بحال ما الديكور هذا، كيجي بالحديده بحال ما هكا، شبكة موصلين بحال ما هكا. بالنسبة للوينات ديالو كاين عندنا الابيض، كاين عندنا ال saumon هذا، وكاين عندنا الاحمر ديالو، كاين الكحل هذا، وكاين هذا الموف هذا. كيجيو خطيرين في اللبسه بحال ما هكا. الخصات شي حاجة تواصل معنا. وكاين عندنا الموديل هذا كيجي بحال ما هكا بالحديده، فيه ال éponge من هنايا الكيلوت ديالو، كيجي خطير بحال ما هكا X من اللور. بالنسبة للالوان ديالو كاين عندنا الابيض، وكاين هاد ال saumon هذا، كاين الاحمر ديالو، كاين اللوين هذا ال rose هذا، والكحل ديالو. بالنسبة للثمن تا هو 130 درهم باش كيبقى، ماركة ديال اسبانيا. جاو عندنا هاد السوتيان هذا ديال القطن، شي حاجة زوينة، éponge عامر، فيهم les tailles وافين، الشكل ديال واعرين هادو. الالوان اللي فيهم كاين هاد اللوين هذا، كاين عندنا اللون، كاين الباج، كاين الابيض، كاين ال gris، وكاين هاد غادي الشيبي هذا gris تا هو. اللوينات ديالهم واعرين. كاين عندنا الموديل هذا éponge عامر، فيه اللوينات هذا، يعني éponge ديالو خفيف ولكن éponge قاصح، ها éponge ديالو كيجي واقف. اللوينات ديالو كاين هاد اللون هذا، كاين هاد اللوين هذا، الكحل ديالو، كاين هاد الباج. قياسات فيهم 44 اكبر la taille، فيهم اصغر la taille هي 80 36. وكاين اللوين هذا والابيض ديالو. جا عندنا هاد الموديل هذا éponge رطب تا هو رقطن، فيه les tailles ديالو كاملين. اللوانات ديالو كاين ال gris هذا، كاين عندنا الكحل ديالو، كاين ال bleu marine زرق، وكاين عندنا الابيض. هنايا عندنا هاد الشورت ديال l'éponge، كياخدوه على حساب التكاشات في المناسبات les hanches. فيه الجناب واللور هذا. رجع عندنا هاد deux pièces هذا فيه اللوينات ديالو كاملين. بالنسبة للالوان كاين اللوين هذا، وكاين هاد اللون هذا، ولا خصها شي حاجة تواصل معنا، راه كنديرو ثمن مناسب. رجع عندنا هاد الشكل عاوتاني هذا ديال deux pièces، شي حاجة واعرة تا هو، كيجي فيه واحد ال design خطير، كيجي بحال ما هكا. هاد السلسلة هادي éponge رطب، ماركة فيكتوريا، ماركة ديال اسبانيا، يعني كنجيبو لكم غير المليح. كاين هاد الشيبي هذا، كاين عندنا ال rose ديالو، كاين الكحل، وكاين الابيض ديالو، وكاين عندنا فيه الكرونه. جا عندنا واحد الموديل اللي كلشي ال client كيسول عليه، هو اول مرة كيجي. بالنسبة للثمن ديالو هذا كيبقى ب70 درهم، فيه اللوينات ديالو خطيرين، كيجي fourrure بحال ما هكا خطيرين. ال slip تا هو بحال ما هكا، الثوب ديالو واعر. بالنسبة للوانات كاين اللوين هذا، كاين عندنا الكحل ديالو، كاين ال blanc cassé هذا، كاين عندنا الباج، يعني راه فيهم العدد، ما كنجيبوش لكم بياسه ولا جوج. كاين الباج ديالو، شوف الباج كيفاش كيجي. وكاين عندنا هاد اللوين هذا كيجي واعر حتى هو، وكاين عندنا الاحمر، الاحمر المطلوب حتى هو. بالنسبة للوينات كاملين راه جدادين ديالو. وكاين عندنا الدوني هذا، ماركة ديال اسبانيا، كيجي فيه الدونتيل هنايا، كيجي خطير، فيه الزيادة والنقصان، وراه فيه القياسات. نخليكم في التصويره ها هو كيفاش كيجي في الماركة. بالنسبة للالوان كاين الكحل، كاين الكرونه، كاين ال gris هذا، كاين الباج، ال rose، كاين ال rose وهذا الباج والابيض ديالو. كاين عندنا هاد السنطلاكين هادي ديال الكرش، راه فيها اللوينات ديالها وفيها القياسات. كاين ال M L، كاين ال XL، كاين double XL، فيها الباج وفيها الكحل ديالها. بالنسبة للسليبات grande taille، كاينه الماركة هادي زوينة، كاين فيها من L حتى ل 3 XL، راه فيها les tailles ديالها كاملين. بالنسبة للالوان تا هما فيها اللوينات ديالهم، غنخلي لكم هادو التصاور ديالهم باش تشوفوا اللوانات ديالهم. كاين عندنا الموديل هذا هو راه فيه les tailles ديالو من L حتى ل 3 XL، فيها اللوينات ديالها. وكاين عندنا الموديل هذا، هذا كيجي string تا هو، هذا نخليك التصويره ديالو كيفاش كيجي في اللبسه، راه فيه les tailles تا هو ديالو من ال médium، من السمول حتى ال X large. كاين الموديل هذا تا هو راه فيه les tailles ديالو، هذا كيجي غير في الاحمر، هاد الموديلات فيهم غير الاحمر. كاين هذا الموديل هذا ديال الشبكه، كيجي كامل شبكه، فيه les tailles، فيه اللوينات ديولو. كاين هذا الموديل هذا حتى هو فيه اللوانات. بالنسبة للسليبات كاملين راه ماركة ديال اسبانيا، شي حاجة مزيانه، فيها اللوانات هادي. كاين هذا الموديل هذا فيه اللوينات ديولو، فيه les tailles ديولو كاملين، كتجي فيها هاد l'offre هادي. كاين الموديل هذا شوفوا فيه اللوينات ديولو، هذا كيجي دونتيل كامل. كاين الموديل هذا هو بالشبكه دونتيل، فيهم اللوينات واعرين هذا. وبالنسبة راه كاين عندنا chemises de nuit بحال هاد الموديلات هادو، هاد الشكالات. كاين عندنا الموديل هذا فيه الالوان، فيه les tailles ديولو. وكاين الموديل هذا حتى هو فيه الالوان وفيه les tailles. هادو توب حرير ماركة ديال اسبانيا. بالنسبة للماركه ديال اسبانيا كيجي deux pièces، فيه ال donné وال peignoir من الفوق. كاين عندنا ال donné بال short بحال ما هكا، فيه اللوينات ديولو. وكاين هذا الموديل هذا راه فيه اللوانات ديولو، ماركة هو ديال اسبانيا، فيه اللوانات ديولو كاملين. كاين عندنا الموديل هذا كيجي طويل، فيه اللوينات ديولو، كيجيو زوين تا هما في اللبسه. وكاين عندنا حتى هذا الشكيل هذا فيه اللوينات ديولو، هذه الماركة ديال اسبانيا توب حرير. وهذا عندنا موديلات ديال الشبكة هنايا، هما الشكيلات هنايا كاين كامل الموديلات. غنخلي تنصور صورهم لكم باينين في الماركات.